السلام عليكم إخوة الأخوات صحاب قناة إلكتروتكنور، مرحبا بكم. اليوم غادي نشوف معكم واحد الدرس إن شاء الله ديال لا سيليكتيفيتي، انتقاء الأجهزة اللي غادي نخدمو بها في واحد طابلو إلكتريك. وهاد الدرس كيخص بزاف يعني لي ديبيطون تا الناس اللي يعني عندهم معلومات على لي طابلو إلكتريك ديال لي ميزون. بالنسبه لا سيليكتيفيتي هي كيفاش نختار هاد لي كومبوزونط اللي كتشوفوا قدامكم. يعني ما غاديش نجيو غادي نحط بار اكزومبل واحد لانتيريبتور ديفيرونسيال، واحد لي ديجونكتور ديفيزيونير، غادي نحطهم غير هكاك. يعني كاينين واحد لي نورم، كاينين شي حويجات خاصنا نتبعوهم. هاد الحويجات وهاد الهضره اللي كنهضر هي لا سيليكتيفيتي، يعني كيفاش نختار هاد الاجهزه الكهربائيه اللي غادي نخدم بها في واحد الطابلو الكتريك. ما غاديش نجيو غادي نقول واحد دي بريز عندي بولا غادي ندير ليهم واحد ديجونكتور هنا هادي نو. كاينه واحد لا سيليكتيفيتي خاصنا نحترموها. علاش؟ باش تبقى عندنا الانستالاسيون مزيانه وسيكوريزي وتابعه لي نورم. راه كل حاجه في الالكتريسيتي عندها دي نورم ديالها الاخوان. دونك كيف ما كتشوفوا هذا سي ان ديجونكتور اللي كنلقاوه دو برانشمون اللي كنلقاوه في لونطري ديال لا ميزون، يعني يجي يهضو من الكونتور الكتريك، والخرجه ديالو غادي تمشي لينا لواحد الطابلو اللي فيه واحد لي زانتيريبتور ديفيرونسيال. نقدروا نلقاو 3، نقدروا نلقاو 4، نقدروا نلقاو 5. وعاد من لانتيريبتور ديفيرونسيال كنمشيو لي ديجونكتور ديفيزيونير. يعني ديجونكتور ديفيزيونير هما اللي كيمشيو لي بريز دو كورون، مشي الكونجيلاتور، مشي الريفريجيراتور، انسي دو سويت. دونك غادي نشوفوا هاد لا سيليكتيفيتي كيفاش كنخدموا بها. دونك دابا عرفنا لا سيليكتيفيتي شنو هي. La sélectivité permet, lorsqu'un défaut survient, de n'isoler que la partie d'installation concernée par ce défaut. غادي نرجع الاخوان باش نشرح لكم. دابا عندي انا واحد المشكل كيف ما كتشوفوا هنايا في هاد ماشينه لافي. واش في نظركم ملي غادي يوقع لي انا مشكل هنا وغادي يطيح هاد ديجونكتور برينسيبال، واش كتبان لكم عاديه؟ ماشي شي حاجه اللي عاديه. خاصني غير هاد ديجونكتور يطيح، او يقدر يطيح هذا ويطيح هذا اللي عاطيه، ولكن لي زوتر انتيريبتور ديفيرونسيال يبقاو خدامين. يعني ماشي غادي يطيح ليا الديجونكتور برينسيبال. هذه هي لا سيليكتيفيتي. يعني كونجيلاتور ولا بار اكزومبل ماشينه لافي ولا بريز دو كورون كنعطيه واحد ديفيزيونير، ومن ديفيزيونير كنجيب له الضوء من واحد الانتيريبتور ديفيرونسيال. غادي ندوزو للشرح كيفاش غادي نشوازيو هاد لي زانتيريبتور ديفيرونسيال. دونك عرفنا لا سيليكتيفيتي، عرفنا شنو كتعني. دونك لا سيليكتيفيتي permet lorsqu'un défaut survient de n'isoler que la partie d'installation concernée par ce défaut. هادي مفهومه. لي زافونتاج دو لا سيليكتيفيتي اشنا هما؟ المهام ديال هاد لا سيليكتيفيتي. يعني اشنو كتعطينا كوم فالور اجوتي، يعني قيمه مضافه. شنو يعني كتاميليورينا لا كونتينيتي دو سيرفيس، وكتغارونتي لينا لا سيكوريتي دو لانستالاسيون. عندنا لي 3 ريغل اسونسيال. كنقول لي 3 ريغل، راه كاينين بليزيور ريغل ولكن 3 لي سون اسونسيال pour la sélectivité dans la protection différentielle. كنلقاو 3. la sélectivité en périmétrique. par exemple عندي دو ديجونكتور، عندي ديجونكتور وكنلقى تحتو ديجونكتور بحال الشكل اللي شفنا في الاول، انتيريبتور ديفيرونسيال، وعاد كنلقاو ديفيزيونير. باغ اكزومبل ما غيمكنش ليا ندير فيها الديجونكتور باغ اكزومبل نشوازي ديال 30 امبير، والديجونكتور اللي يجيب لي لهذا غادي نديرو ديال 15 امبير، ما يمكنش. دونك خاصني نحترم هاد السيليكتيفيتي اون بيريميتريك. ديجونكتور ديال 30 امبير تحتو كيجيو ديال 20 25 15. هنا
يعني الماكسيموم كنمشيو لو ان دومي ديال هاد ديجونكتور اللي كيكون عندنا في الراس كنسميوه اون امون. اون افال كيكونوا ديجونكتورات صغر منه في الكاليبر. وعندنا السيليكتيفيتي كرونومتريك. هاد السيليكتيفيتي كرونومتريك كنلقاو واحد لي ديجونكتور الاخوان عندهم واحد لي طون اللي كنشوازيو حنا هادوك لي طون كنريغلوهم. تي 1 باغ اكزومبل ديجونكتور 1 عنده تي 1 وديجونكتور 2 عنده تي 2. ما معنى ان هاد ديجونكتور ما غادي ديكلونشي ليا حتى غادي يدوز واحد لو طون اللي ديجا انا مريغلو، واش 2 سكوند ولا 3 سكوند عاد كي ديكلونشي الا كان شي ديفو. باغ اكزومبل دابا فهمنا هاد الكرونومتريك ما يمكنش ليا ندير فيه هاد لو طون هذا غندير فيه 4 سكوند وهذا اللي الفوق اون امون ندير فيه 2 سكوند، ندير فيه هذا غادي ندير فيه 4 سكوند وهذا ندير فيه 2 سكوند. شكون اللي غادي يطيح في الاول؟ غادي يطيح ليا هذا وغيطيح هذا، يقدر يكون عاطيني لشي بلاصه اخرى وانا راه المشكل عندي غير هنايا. دونك خاصني نريقل هاد تي 2 تكون صغر من تي 1. هذه هي لا سيليكتيفيتي كرونومتريك. وعندنا لا سيليكتيفيتي دو تيب او بيان دو كلاس ديال ديجونكتور. كنسمعوا اخوان بان عندنا لي كلاس ا سي، عندنا لي كلاس ا، كلاس اف، كلاس بي. كيفاش كنحطوهم في واحد السيركوي الكتريك؟ تنحطوهم بهاد المساله هادي. كيكون له ا سي يعني لتحت والا فوقو والاف والبي. يعني الا خدنا البي كنتمو جايين بهذا الشكل بي اف ا والا سي هي الاخرى. حنا غادي ندوزو لهاد لي كلاس هادو تما نهضروا عليهم شويه. عندنا الكلاس ا سي بريز دو كورون اكليراج فور فولي شوفاج. هادو هما اللي كنديرو الكلاس ا سي. الكلاس ا كنديروهم لافلانج، بلاك دو كويسون. الاف كنديروهم لي زورديناتور اي اوتر اوتي انفورماتيك، سيستيم دالارم، كونجيلاتور اكسيتيرا. والبي كنديروهم لي فارياتور دو فيتاس، لانستالاسيون فوتو فولتايك، سيستيم دو ريشارج دي فيكول الكتريك. دونك هادو هما لي كلاس اللي هضرنا عليهم. دونك بالنسبه كي دايرين في ارض الواقع راه هما هادو خديت لكم هاد لي زيشونتيون وعندهم هاد لو سين هذا. دابا هذا تيب ا سي وهذا تيب ا وهذا تيب اش بي اي اف. هاد اش بي اي الاخوان كانت من قبل ديجا وبقاو كي في بعض الديجونكتورات كنلقاوها. هي نورمالمون ما كانش اف، كانت غير اش ديجونكتور اش بي اي. تحيدت دابا هاد الاش بي اي ولات كلاس اف. دابا غادي ندوزو انتريبتور ديفيرونسيال و ديجونكتور دو برونشمون. قلنا هاد ديجونكتور دو برونشمون الاخوان هو اللي كيجيه الضوء من الكونتور الكتريك وغادي يعطينا الانتريبتور ديفيرونسيال. والانتريبتور ديفيرونسيال هو اللي غادي يعطي لهادوك الصغيورين اللي كنسميوهم ديفيزيونير. واحد غادي البريز، واحد غادي الكونجيلاتور، واحد غادي الفور، واحد غادي الطابل دو كويسون اكسيتيرا. خاصنا كيفاش غادي نشوازيو هادو. لا بليبار دي طون كنلقاو بان هاد ديجونكتور دو برونشمون عنده 500 ملي امبير. هاد 500 ملي امبير شنو هي الاخوان؟ يعني لورسكو لو كورون دو فويت سور لا ماس كي ديباسي 500 ملي امبير هاد ديجونكتور كيطيح الاخوان كيصير صوتي. هذا 30 ملي امبير يعني تري سونسيبل على هذا. سي فوا كيشوف واحد لو كورون اللي ديباسا 30 ملي امبير، واحد الفويت دو كورون مشات لاماس ديال شي كاركاس ديال شي ماشين او شي باغ اكزومبل لا تير، كيطيح هذا كي ديباسي غير كتوصل ل 31 32 ملي امبير هذا كيطيح. دونك واحد لا لوا كتقول لينا خاص هاد الانتريبتور ديفيرونسيال الكاليبر ديالو يكون كبر او تساوي هاد لي كاليبر اللي كتشوفوا هنا. باغ اكزومبل عندي هنايا 30 45 60 امبير، يعني هذا نقدر نريقلو في 30 ولا 45 ولا 60 امبير. كيتحل هاد الكاركاس
وكنريجل داك لومبيراج اللي بغيت انا. دونك سيبوزون هذا عندي 40 امبير، كاينين دي ديجونكتور ديال 25، كاينين ديال 63، كاينين ديال 40. دونك كيفاش غادي نشوازي هاد الانتيريبتور ديفيرونسيال؟ لان هاد ديجونكتور دو برونشمون نقدر ندير معاه 4 انتيريبتور ديفيرونسيال باغ اكزومبل او 5، ومن بعد من مورا هذا كيمشيو ليا كندير تحتو 5 او 6 او 7 او 8 ماكسيموم 8. المهم خليونا في هذا الشرح هذا باش نفهموا هاد المساله مزيان. دونك كيف ما كتشوفوا في هاد الطابلو عندنا ديجونكتور دو برونشمون، كاينين دي ديجونكتور دو برونشمون بادين من 15 30 45 60. هادو هما اللي كاليبر اللي كاينين، كنسميوهم دي كاليبر ستاندار، هما اللي كاينين في السوق. فوالا حتى دابا مزيان. وعندنا المينيموم انتيريبتور ديفيرونسيال كنلقاو 15 30 45 60، ولكن هاد الكنز هادي قليله في السوق، ما كايناش، قليله او ما كايناش، ما غاديش نقول ما كايناش نجزم، ولكن بيرسونيلمون ما شفتهاش. دونك لي كاليبر لي ديسپونيبل كاينين في السوق هما ال 25 امبير وال 40 امبير و 63. واخ دابا غادي ناخذ واحد ليكزامبل. باغ اكزومبل انا ريجلت هاد لو ديجونكتور دو برونشمون ريجلتو في 30 امبير، اش من انتيريبتور ديفيرونسيال غادي نشوازي؟ واش غادي نشوازي ديال 30 امبير؟ ديال 30 امبير ما كاينينش عندي الاخوان، كاين عندي 25 40 63. دونك 25 صغيره، اذا في هذه الحاله اش غادي نشوازي؟ غادي نشوازي 40 امبير. دونك اني طحت في سيبيريور او ايكال. هذه علاش لا نورم كتقول لنا هذا ديما يكون يا اما تساوي هذا الكاليبر اللي كاين هنا ولا يكون فوقه واحد شويه، ماشي مشكل. سيبوزون ريجلت انا هاد لو ديجونكتور دو برونشمون ريجلتو في 45، لي زانتيريبتور ديفيرونسيال ما عنديش انا 45 هنايا، ما غاديش نقدر نشري دي زانتيريبتور ديفيرونسيال ديال 40 امبير لانها صغر من 45. دونك غادي ندير دي زانتيريبتور دو 63. هادو اخوان سو سون دي لوا ولا دي نورم، المهم هادشي اللي خصنا نطبقو. دونك عندنا هنايا الانتيريبتور ديفيرونسيال الاخوان، شحال يقدر يجي موراه من ديجونكتور ديفيزيونير؟ لا لوا كتقول لنا خاصو يكونوا الماكسيموم، كنانستاليوهم هكا. هذا هو الانتيريبتور ديفيرونسيال، وهذوك اللي كيجيو من موراه الماكسيموم يكونوا 8. عقلوا على هذه المساله الاخوان، ماكسيموم 8، ماشي 9 ماشي 10 ماشي 11، 8 ولتحت، باش كتبقى عندك لا ريبارتيسيون دي كورون تبقى عندك مزيانه. دونك هذا هو الانتيريبتور ديفيرونسيال 30 ملي امبير، وهادو سو سون دي ديفيزيونير. غنرجع معكم لواحد المساله الاخوان بالنسبه لهاد الانتيريبتور ديفيرونسيال، باش نبقاو محافظين على ديك الدرس ديال اليوم العنوان ديالو لا سيليكتيفيتي. راه ما نقدرش باغ اكزومبل ندير انا واحد ديجونكتور دو برونشمون ديال 30 ملي امبير وندير دي زانتيريبتور ديفيرونسيال ديال 500 ملي امبير. اشنو غادي يوقع؟ غادي يطيح لي ديجونكتور دو برونشمون هو الاول. دونك ما قضيت حتى شي حاجه وما احترمش لا سيليكتيفيتي. دونك لي زانتيريبتور ديفيرونسيال ديما يكونوا في 30 ملي امبير، لان 30 ملي امبير سي ان كورون اللي يقدر ما يقتلش الانسان. يعني سي فوا هاد الانتيريبتور ديفيرونسيال كيشوف 31 ملي امبير كيطيح هاد الانتيريبتور هذا. دونك اني بروتيجيت الماتيريال ديالي وبروتيجيت حتى لي بيرسون اللي معايا في الدار. دونك واحد المساله كتقول لك اسيدي نوتي également qu'il est préférable de répartir les circuits prise éclairage sur deux interrupteurs différentiels. Par exemple عندي deux interrupteurs différentiels، عندي ها الاول ها الثاني. من الاحسن الا كنت هذا دير فيه لي بريز دو كورون، هذا ندير فيه ليكليراج. ما نديرش ليكليراج ولي بريز دو كورون نديرهم في انتيريبتور ديفيرونسيال واحد.
غادي يتسائلوا بعض الاخوان غادي يقولوا لي علاش، انا غادي نقول لكم علاش. سيبوزون وقع عندي واحد المشكل، انا عندي هاد الانتيريبتور ديفيرونسيال فيهم بجوج، في بريز دو كورون وفي ليكليراج. شنو غادي يوقع؟ سيبوزون شي بوله وقع فيها واحد كور سيركوي، شنو غادي يطيح؟ غادي يطيح هذا وغادي يطيح الانتيريبتور ديفيرونسيال. متفقين الاخوان؟ واحد السيد خدام بهذا البريز هذا، خدام في واحد لورديناتور باغ اكزومبل، عنده خدمه خدام، دونك غادي يطفى الضوء وغادي يتقطع الضوء على هذا السيد اللي خدام لهنايا. بار كونتر الا كانت البوله هنا تابعه لهاد الانتيريبتور وانت خدام بالاورديناتور ديالك هنا بالبيسي ديالك هنا، الا طفى الضوء انت غادي تبقى خدام بالبيسي ديالك. هذا هو علاه. ولا العكس، باغ اكزومبل وقع مشكل في البيسي ما غاديش يطفى الضوء. هذا هو علاش، يعني خاص ديما ما يتقطعش لينا الضوء باغ اكزومبل اونطر واحد خدام والضوء. هذا هو اللي كاين. نتمنى الاخوان تكونوا فهمتوا هذه المساله هذه. تبارك الله عليكم، وكما العاده ما تنسوناش من الدعم ديالكم. تبارك الله عليكم.